الرحمن الرحيم. السلام عليكم أعزائي المتتبعين، مرحبا بكم في قناتكم التعليمية قناة نور الدين عزام. في هذا الجزء إن شاء الله سنكمل ما بدأناه في الفيديو السابق الذي يتحدث على كيفية إنشاء درس عبر la plateforme Moodle. مشاهدة طيبة. من كليكي على paramètres تخرج لنا هاد la page. La page هذه généralement هي يعني خصائص نتاع ال cours تاعك. الحاجة الأولى تجي le nom de cours، أنايا هنا نهزهم من قبل déjà TP informatique، نكولي هنا voilà. هنايا الاختصار تاعو راح نهز تاني TP دياو دياو. بعدها نجي هنا لل département، كل واحد يخير ال département تاعو. هنايا visible خليوها affichée. هنا la date de cours يعني منين يبدا حتى وين يخلص. Donc نحب نديرو ماهوش limité، نحب نديرو عنده une date limitée، يقدر l'étudiant يدخل يقدر ما يدخلش، donc انا كيما نحب. Donc هنايا نفوت la description. Donc la description نحطو هنا la description تاع ال cours. Généralement la description تاعي تكون درتها من قبل، description يعني تكون très brève، نحطها هنايا. هنايا la description تخرج في la page الاولى. Donc بعدها نحطو le format نتاعنا، عندي format Moodle، عندي format HTML. Donc كيما نحب انا نخرجها. Donc هذه ترجع لكل يعني واحد فينا. Donc نقدر نخليها format HTML، نقدر نديرها Moodle. بعدها نحط une image descriptive. Donc هنايا l'image كليكي عليها، نجي ال fichier déposer un fichier، نكليكي عليه، نروح نحوس على l'image تاعي وين حاطها. Donc image descriptive pour le cours. Donc راح نخير هاد l'image ونقولو déposer. بعدها تجينا l'image هذه، نزيدو نروحو ل format du cours. Donc ال format du cours راح نخيرو ال thématique تاعنا. Donc عندي plusieurs يعني types، راح نخير الاخرى هذه. OK voilà. هنايا جينا les sections cachées، le nombre des sections، قداه section عندنا. Donc نعاود ندير تاعي هنايا la section الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، خمسه، سته، السابعه والثامنه. Donc راح ندير deux chapitres برك. Donc سبعة، وعندي ال test final ولا l'évaluation finale. Donc هنايا ولاو ثمانية وهذه تسعة. Donc سبعة، هذه ثمانية وهذه تسعة. Donc عندي تسعة، أنا نقدر ندير وحدة زايدة، ندير 10 en cas يعني نقدر نسيبريميها. هذه بالنسبة يعني les sections، نقدر نزيد. Donc اللي عنده أكثر يزيد منها ومن بعد يسيبريميها. Donc هذه بالنسبة les sections. Donc كاين d'autres paramètres. Donc لهنا la langue، l'apparence، نقدر ندير la langue imposée ولا يعني français ولا عربي ولا. Donc على حساب la langue يعني اللي imposée، تحب تخليها ماهيش imposée. لهنا هادو ما نكيسهمش. بعدها fichier et dépôts. هنا généralement كاين اللي يحطو des travaux يعني devoirs باش يردو لهم، راح نليميتيه par rapport 5 ميغا، يعني ما يقدروش يحطو l'espace فوق 5 ميغا، لانه راح تشارجا لي la page ويولي يعني ما نقدروش يعني نستعملوها بزاف، يعني l'espace تاعنا صغير ما نخليش يحطو بزاف، نفرض عليهم un espace يعني limité. Donc هنا نقدرو ثاني نقدرو نديرو des groupes، تافيشي des groupes، تكريي des groupes هنا. Donc كل groupe وحده، وبعدها نقولو enregistrer يعني les paramètres تاعي اللي درتهم. Voilà بعدها يجيوني les sections تاوعي، هاهم les sections اللي كريتهم. نبدا ندير activer le mode d'édition عليه. هنا la section الاولى généralement نحط le titre تاعي، donc نحط هنا modifier voilà باش نكتب فيها، نحط le titre تاعي تاع ال module هنا le titre. Donc نزيد par exemple NTP enregistrer. Voilà يخرج هنا le titre تاع le module. Donc هنايا نحط l'information، donc العنوان تاع ال titre تاعي تاع le module. وهنا نسي ندير salon de chat، يعني espace de communication يكون هو الاول خلاص. Donc نكليكي على modifier، بعدها نكليكي على supprimer هذه وناجوتي d'autres activités ressources، par exemple salon de chat، salon de chat مثلا شات. هنا تقولو enregistrer. Voilà deuxième point نديرلو ajouter forum. Forum حنا هادو les forums و les salons de chat pour le module كامل. Donc هادو les deux نقدر ناجوتي هنايا، نقدر هنا ناجوتي photo. Donc photo descriptive، photo هنايا image، chercher l'image، choisis. Donc انا هنايا حطها في ال bureau. Donc figure، voilà هاد l'image خاصة يعني بال salon de chat. هنا لا جات كبيرة نقولو insérer، OK. بعدها l'image تعود كبيرة نقولو insérer éditer، نقص في ندير les dimensions par exemple 200 sur 300 mettre à jour، نقدر نديرها في الوسط، نقولو sauvegarder. ال salon de chat نروحو ل deuxième section. La deuxième section نشوفو la section تاعنا deuxième واش فيها. Donc la section 1 ça y est. Donc نروحو la section présentation de l'auteur. Donc présentation de l'auteur نحب نديرها هي الاولى، نحب نديرها هي الثانية. Donc كليكي على modifier، modifier la section، نحي هذه باش نكتب le titre. Donc présentation de l'auteur، هنا نكتب les informations اللي نحوس نكتبهم. Donc نحطو les informations تاعنا، نقدر نحطهم على شكل des tirets. Voilà donc le nom, le prénom, le département, la faculté, le contact, la disponibilité, le lieu, le détail تاعك كل تقدر تحطو هنا. نقدر ناجوتي ثاني une image هنا pour l'auteur. Donc image، نديرو l'image، donc ندير مثلا هذه l'image تاع l'auteur، نقولو déposer. Voilà insérer. هنا نقدر ندير l'image تاعي هذه نديرها في النص، تكون في النص، لكن كبيرة نقص فيها، لكن مليحة نخليها. Enregistrer. هنا تجي l'image تاع l'auteur. مليحة نديرو des images descriptives puisque l'étudiant يتبع بعينيه كثر من يعني يقرا. يعني نروحو la section اللي تجي بعدها، la section deux انا درتها هي الاولى، درتها espace de communication. Donc نروحو les objectifs. Donc les objectifs نتاع ال cours كامل، les objectifs نديرو modifier. Donc كل واحد حر كيفاش يدير la conception تاع ال cours تاعو، يعني واحد ما يقدر يقول لك لازم يكون هكا ولا. Donc انت اللي تقدر تشوف وش هي الحاجه اللي تزيدها وش هي الحاجه اللي تنقصها. Donc à côté de la conception d'un cours. Donc لهنا هذو les objectifs. Les objectifs ثاني انا نحط لهم image descriptive ثاني، هذه ولا هذه. Donc خيرو هذه. Donc déposer. Oui, l'image جات كبيرة كيما قلنا، نكليكيو عليها ب la droite ونقولو insérer, éditer. Donc هنايا نقصو، ندير مثلا 200 sur 200، جاتنا كبيرة نزيدو نقصو منها. Donc في الاخر نقولو enregistrer. Voilà les objectifs. كاين les objectifs اللي يديرهم des tirets. Donc هنا ال cours لازم يكونوا فيه les objectifs، يعني يكونوا فيه بزاف ويكونوا clairs ويكونوا يعني بازين على les verbes d'action، connaître, comprendre، يعني باش نبداو بالساهل خلاص ونروحو حتى évaluer, analyser, évaluer, et cetera. Donc نشوفو la section اللي تجي بعدها. Donc les prérequis. Les prérequis كاين des cours يعني اللي ما عندهمش des prérequis، يعني ما يحتاجوش des connaissances préalables باش يقراو هاد le cours. Donc نكتب بلي ما عنديش des prérequis. Donc هذه يعني فيما يخص les prérequis. Voilà la section تاع ال prérequis. ال prérequis généralement ما نديروهمش بزاف. Oui, les prérequis نقصو فيهم قد ما نقدرو، parce que واحد راح يقرا cours فيه مثلا deux ولا trois objectifs، لازمو مثلا 10 des prérequis، c'est مش logique. Sauvegarder. كاين بعض اللي يدير les prérequis هادو يدير لهم des tests، des tests prérequis يجيو راه بعد. هاد l'étudiant اللي راح يقرا ال cours تاعي لازمو نتستيه في ال prérequis هادو، donc نتستيه فيهم. اذا كان فات فيهم فات، لا ما فاتش نزيد نديرلو des rappels. Donc test des prérequis. Donc les prérequis تاعي انا نديرهم des tirets. هنايا des prérequis, image نديرها في الوسط. افضل تاجوتي chaque section تعطي لها image تاعها، يعني تكون حاجه يعني نديرو هذا ال test تاع ال prérequis. Insérer, OK, voilà نقولو enregistrer. بعدها نشوف la section اللي تجي بعدها. Donc prérequis, test prérequis, le plan global. يعني هنا table de matières. La table de matières تاعي هنا من الافضل. Donc كيما قلت la page هذه، la page d'accueil اللي كي نفتحها هي الاولى تجيني، من الافضل ما نشارجيهاش بزاف على خاطراش تخليني يعني نبقى نحوس ونطلع ونهبط. Donc بزاف la charge تاع la page هذه. كونسيب ندير يعني des pages اخرين نكليكي عليهم يتفتحوا. Donc لهنا ال table de matières راح نكتب فيه غير les grandes lignes، ومن بعد نعاود نكليكي مثلا ناجوتي page نحط فيها le détail تاعي يعني تاع chaque chapitre. Donc plan global راح نحط فيه يعني غير يعني quelques éléments. Donc le plan global, plan global. Donc نقدر نديرو des tirets، نقدر نديرو هكا، نقدر. Donc la carte conceptuelle انا ما درتهاش. Donc هذه ثاني معاهم. Ajouter un SCORM. Donc هنايا ajouter donc SCORM. Ajouter. نضغط هنا، نخيرو score نتاعنا، voilà. هنا نقولو sauvegarde. Voilà، هنا اجوتينا ال format score. نسيتو ناجوتيو d'autres formats، مثلا fichier يعني téléchargeable، مثلا PDF، PDF. جا ال PDF. نتولهو برك هنا l'erreur قادر des fois la taille تاع le fichier، نقدروش نحطوه هنا فوق 5 ميغا. تقولو enregistrer. نقدرو ناجوتيو يعني d'autres types، يعني papier، نقدرو ناجوتيو devoir. Les devoirs généralement يعني نقدرو ناجوتيو devoir باش يديبوزيه l'étudiant، يديبوزي devoir تاعو. Donc devoir 1، هنا la disponibilité وقتها يقدر يبدا يديبوزي، la remise، la date limite. هنا تقدر تحطلو ثاني fiche يعني يشرح له واش يدير فيه، descriptif. هنايا تقولو enregistrer. La remise لهنا تقولو maximum وحده مره، ما يقدرش يدير كثر. اذا كان حاب يدير 3 ولا 4 تحطلو قداش يقدر يدير la remise. Voilà les devoirs تاوعي هاهم. نقدر ندير salon de chat، تقدر دير forum، donc تقدر يعني تاجوتي واش تحب يعني هنا في l'étape هذه. Donc انا هذو من راح نكملهم، راح نعاودو نفس ال chapitre 1، chapitre 2، chapitre 3. نقدر نديرهم des sections هذو، نديرهم cachées ما يبانوش، يعني ما يشوفوهمش، ما يشوفهم حتى واحد. Donc des sections cachées. نشكركم على حسن المتابعة، نتمنى انه الفيديو عجبكم. اذا كان عجبكم الفيديو نضغطوا على j'aime، ونخليو يعني الملاحظات تاعكم والاستفسارات في les commentaires. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.